السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أصدقاؤنا مع حلقة جديدة وحكاية ممتعة وشيقة. في برنامجكم يحكى أن. عنوان الحكاية اليوم جميل جدا، وهو كل المخلوقات تسبح بحمد الله. كان يا مكان كان هنالك صياد، هذا الصياد طيب القلب ومحبوب في قريته، وذلك لشدة إيمانه بالله ومحافظته على الصلوات، وحبه لمساعدة الناس، بالإضافة إلى حكمته حيث كان دائما ما يقدم النصائح والمواعظ للناس والجيران. وقد كان الناس يفرحون بذلك. هذا الصياد له 3 من البنات، وكان يعيش معهن في أمن وأمان، حيث كان يوميا يذهب إلى الصيد وكان يأخذ كل يوم واحدة من بناته إلى شاطئ النهر، حتى تساعده في الصيد، وأيضا حتى لا يشعرن بالملل، فكل يوم يخرج بعد صلاة الصبح مع إحدى بناته. ويعود مع غروب الشمس، وقد امتلأت السلة بالأسماك فيبيع جزءا منها في سوق القرية ويحضر البقية إلى المنزل. حتى يتناوله مع بناته. وفي يوم من الأيام وعند جلسة العشاء أراد الصياد الحكيم أن يعلم بناته، فقال: أتدرون شيئا يا فتيات؟ انتبهت الفتيات الثلاث وأنصتن لكلام والدهن، وذلك لمعرفتهن بأن هنالك حكمة. وكلام مهم سيقوله والدهن. فقال: هل تعرفن أن المخلوقات جميعها تسبح بحمد الله؟ تعجبت الفتيات وسألت إحداهن: من تقصد يا أبي بالمخلوقات؟ وأضافت: أكيد تقصد الإنسان، صحيح؟ رد الأب: لا، أقصد كل المخلوقات. فقالت: حتى الحيوانات؟ قال: ليس الحيوانات فقط. فاستغربت من كلام والدها وتعجبت. هل هناك غير الإنسان والحيوان؟ رد عليها: هل نسيت الأشجار؟ هل نسيت النباتات؟ هل نسيت البحار والأنهار؟ وأيضا الهواء وغيرها من المخلوقات. فهنالك مخلوقات لا نعلمها، لكن الله وحده يعلمها جميعا، وكل تلك المخلوقات تسبح بحمد الله وتشكره. انبهرت الفتيات بكلام والدهن. وقالت الفتاة الكبيرة: يا سبحان الله. أما الفتاة المتوسطة فقالت: حتى الكلب؟ وأضافت باستغراب: والحمار والقط جميعهن؟ رد الأب مبتسما: نعم، جميعهم. فسألت مرة أخرى: لكن لا نسمع ذلك. فالكلب ينبح والحمار ينهق. لكن لا أسمعهم يسبحون أو يحمدون الله. فقال: بل هم يسبحون ويحمدون الله، ولكن نحن لا نفهم ذلك. فمن يقرأ سورة النمل يعرف قصة سيدنا سليمان عليه السلام مع النملة التي تحدثت معه. ردت البنت الكبيرة: نعم صحيح يا والدي، لقد قرأناها في القرآن الكريم. فوافقها وهز رأسه إيجابا. ثم أضاف: وهنالك قصة أخرى لا أظن أنكم تعرفونها. هذه القصة تدل على عظمة الخالق وتحكمه في كل الكون. سنعرف هذه القصة يا أصدقاء، لكن بعد هذا الفاصل. فلا تذهبوا بعيدا. أهلا وسهلا ومرحبا يا أصدقاء. عدنا لكم بعد الفاصل لنواصل لكم في حكايتنا، والتي هي بعنوان كل المخلوقات تسبح بحمد الله، وقد توقفنا قبل الفاصل مع قصة النمل التي حدثت مع سيدنا سليمان عليه السلام، والتي تجدونها جميعا يا أصدقاء إذا قرأتم سورة النمل من القرآن الكريم. واصل الصياد الحكيم في كلامه حيث قال: سأحكي لكم قصة ربما لم تسمعن بها من قبل، وهي ترينا أن المخلوقات مثلنا، وتبين عظمة صنع الله سبحانه وتعالى. حيث كان الرسول صلى الله عليه وسلم يخطب، فسمع الصحابة صوتا كالأنين، وكان ذلك الصوت صادر من جذع نخلة. كان الرسول صلى الله عليه وسلم يصعد عليه. عندما يريد أن يخطب، ولما بنى الصحابة منبر، تحول الرسول صلى الله عليه وسلم إليه، فحن الجذع إلى الذكر وإلى الرسول صلى الله عليه وسلم. وأضاف الصياد: هذا يوضح لكن يا بنات بأن هنالك مخلوقات غيرنا نعلم بعضا منها، ولا نعلم الكثير منها.
الله سبحانه وتعالى يعلمها وحده. وكل هذه المخلوقات والكائنات تسبح بحمد الله وتشكره. أنهى الصياد الحكيم حديده، والفتيات في حالة اندهاش وتعجب. فقال لهن: يكفي إلى هذا الحد، هيا نذهب إلى النوم يا فتيات. غدا من ستذهب معي إلى الصيد؟ أجابت الفتاة الصغيرة: أنا. فقال: حسنا إن شاء الله. وفي صباح الباكر تحرك الصياد مع ابنته الصغيرة إلى النهر، ثم سمى الله وألقى الشبكة، ودعا الله أن يرزقه. لم يمر وقت طويل حتى أخرج الشبكة وبها عدد من الأسماك، فطلب من ابنته أن تضعها في السلة. وهكذا استمر الصياد، وفي كل مرة يصطاد يطلب من ابنته أن تضعها في السلة. وعندما جاء المساء قال الصياد لابنته: يا بنيتي، لقد حل المساء، فلنكتفي بهذا الصيد. هيا اذهبي وأحضر السلة. فجاءت البنت الصغيرة، والسلة فارغة من الأسماك. استغرب الصياد من ذلك، وقال: أين الأسماك يا بنتي؟ وقالت البنت الصغيرة: أعدتهم. وكررت: أعدتهم إلى النهر. وقال بهدوء: لماذا فعلت ذلك؟ قالت: تركته حتى يذكر الله. يجب أن لا نأخذه. ضحك الصياد من ابنته وقال: لكن يا بنيتي، هل تعرفين شيئا؟ إن الله سخر لنا الأسماك لنستفيد منها. ليس الأسماك فقط، بل كل المخلوقات. سخرها الله لنا لنستفيد منها، ولا مشكلة في ذلك. تعجبت البنت الصغيرة وقالت: يعني لن يكون هنالك ذنب؟ قال لها: لا تقلقي، بالعكس، سيعطينا الله أجرا على ذلك، لكن إذا استخدمنا كل ذلك في عبادة الله. وأضاف: هيا لنعود إلى البيت. وبينما يذهبان في الطريق، وجد أمير البلاد والذي فرح بصياد الحكيم لما سمع عنه من حكمة ومواعظ، فأعطاه كيسا مليئا بالدراهم الذهبية وقال له: هذا شيء بسيط، وهدية متواضعة، نظير ما تقدمه للناس من حكم ومواعظ. هكذا انتهت حكايتنا لهذا اليوم. لكن ماذا عنكم يا أصدقاء؟ ما الذي استفدتموه؟ لا تنسوا راسلونا عبر هاتفنا الذي يظهر الآن على الشاشة، أو عبر مواقع التواصل الاجتماعي لشبكة سلام الإعلامية. على أمل أن نلتقيكم في حلقات قادمة. هذا صديقكم موفق ناصر وعبد السلام ناصر، نحييكم. إلى اللقاء يا أصدقاء، إلى اللقاء. لا لا